تحني بغداد كلها، هي مأيسة بس قالت تحني بغداد كلها. والله صار عندها ولد، قالت تعال انا ادوخ شلون يا الله شلون احني بغداد كلها. اجت وين؟ ابو هارون بالمنطقة مسوي روحه شو اسمه؟ روزخون لو روزخون، هاي الاشياء الغيبيات وهاي. قالت ماكو غير ابو هارون. جاء ابو هارون، قالت له يابا انا صار عندي ولد. عفوية جت ابو هارون، جاء ابو هارون، شوف هذا شو يشرب. نموني الشغل يمي والله. شنو يا برده؟ ولك الاطلس مال الابتدائية مالك هذا. جاب الاطلس وجه، قال هاي شنو؟ قالت له السماوه. وين بغداد؟ جيبي حنة، جيبي صبعك. وين رحتي؟ ولك حنيت الصويره مو داخل.